ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي مسار دولي، مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلوس. غادي نكملو الدروس ديال مادة الفيزياء. غادي نشوفو اليوم في هاد الفيديو هذا الدرس ديال سيباراسيون دي كونستيتون دان ميلونج، واللي هي بالعربية فصل المكونات واحد الخليط. كنا شفنا الخليط لي ميلونج في الدرس العاشر، وشفنا في الدرس اللي تابعو ديسوليسيون الذوبان ولي ميلونج. الذوبان اصلا عباره عن ميلونج، واحد الخليط بين جوج مكونات. دابا حنايا من بعد ما شفنا الخلائط وشفنا الذوبان، غادي نشوفو فصل ديال هاد المكونات هادو. مثلا عطيتك واحد الاناء فيه جوج مكونات، قلت لك فصل لي كل مكون على حده. فيه جوج مكونات، قلت لك فصل لي كل واحد على حده. سيباراسيون دي كونستيتون دان ميلونج هيتروجين. غادي نشوفو اولا فصل المكونات ديال الخليط غير متجانس هيتروجين. فصل المكونات الخليط غير متجانس. عندنا اول عمليه عندنا ديكونطاسيون. لا ديكونطاسيون واللي هي التصفيق. لا ديكونطاسيون واللي هي التصفيق، بالعربيه كتسمى التصفيق. لا ديكونطاسيون بيرمي دو سيباري سيغتان كونستيتون دان ميلونج هيتروجين. ديكونطاسيون كنفصلو بها المكونات ديال الخليط غير متجانس. عندنا اولا الا كان عندي سيباراسيون سوليد دي ليكيد. هنا عندي خليط متكون من سوليد وليكيد، وهنايا غنشوفو ليكيد مع ليكيد. دو ليكيد هنا فصل الخليط كيتكون لي من سوليد وليكيد، وغنشوفو هنايا كيفاش كنفصلو خليط متكون من دو ليكيد. هاد الخليط هذا اللي فيه السوليد وليكيد، ها ما كتشوفو هنايا عندي هاد الماء هذا، مثلا الماء ملوث واللي فيه هاد الخليط هذا الماء. بهاد الخليط هذا كما كتشوفو اللون الاسود هو السوليد، وهذا اللون هذا هو الماء. اش كندير؟ كنليز غوبوزي لو ميلونج. كنخلي هذا الميلونج هذا غوبوزي بحال الاستراحه. كنخليه حتى كنخليه مستقر في واحد المكان. اش كيوقع ملي كنخليه؟ كينزلوا ليا هاك السوليد، كينزل لي لتحت. كما كتشوفوا هاد السوليد كامل كينزل لي لتحت. من بعد انا كنشد هاد الاناء هذا وكنحاول بواحد بشويه عليا باش ما يتكبليش الماء، باش ما يتحرك ليا الخليط عاوتاني. كنكب هاك الماء في شي اناء اخر. كنشدو الاناء هذا كما كتشوفوا السوليد هنايا، كنشد الماء هذا كنصبو في شي اناء اخر. عفوا، كنشد الماء هذا كنصبو في شي اناء اخر، وكنحصل في هاك الاناء الماء، وهاد الاناء هذا كيبقاو لي السوليد لتحت. هذه العمليه كتلاحظوها في حياتنا اليوميه كاع بزاف. الا كان عندك شي اناء فيه شي خليط فيه سوليد وليكيد، كتخلي هاد السوليد يترسب ليا لتحت. من بعد كنعزل هاد الليكيد بشويه كنصبو في شي اناء اخر. هادي الا كان عندي سيباراسيون سوليد ليكيد. نشوفو الا كان عندنا دو ليكيد نو ميسيبل. عندنا جوج ليكيد غير متجانسان. جوج ليكيد نو ميسيبل زعما كيتشافو بالعين المجرده. وقلنا كمثال، شفنا كمثال ديال الزيت والماء. دابا شنو غندير انايا؟ غنشد هاد امبول غادي كونتي هاد الانبوب ديال التصفيق. كنعمرو كنصب فيه هاك الخليط الغير متجانس. كنصب فيه الخليط الغير متجانس في اللي فيه الماء والزيت. كنصبهم هنايا كما كتشوفوا، وكنخليهم واحد مده قليله حتى كيتعزل ليك السائل وحده، بحيث قلنا الماء والزيت، الزيت كيطلع لي الفوق وكيبقى الماء لتحت. اذا الزيت غيطلع لي هنايا وغيبقى لي الماء هنايا. مزيان. كنفتح انا هاد المكان هذا، بحال الصنبور هاد المكان بحال الصنبور. كنفتح هنايا كينزل لي غير الماء. انا عندي الزيت الفوق والماء لتحت. اذا ديما قلنا الزيت كيكون فوق الماء، الزيت الفوق والماء لتحت. كنفتح هاد الصنبور هذا غير بوطو، وكنخلي الماء كينزل غير قطرات قطرات. كيبقى ينزل وحتى الزيت تابعها كتنزل حتى كينزل لي كامل الماء. كتلقى غير الزيت، وكنغلق هاد المفتاح هذا، هاد الزر هذا كنغلقو. ملي كنغلق هذا كيبقى لي الزيت. اذا كما كتلاحظوا حصلت على الماء هنايا وعلى الزيت هنايا. نعاود هاد التجربه هادي. قلنا كنصب في هاد الاناء ديال التصفيق، كنصب الماء والزيت اللي هو خليط غير متجانس. كنخليهم حتى كيتعزل لك السائل وحده، كيتعزل لي الماء لتحت والزيت الفوق. كنفتح هاد الزر هذا،
هاد المفتاح غير ببطء كنفتحو بشويه، كنخلي الماء كينزل ليه غير قطرات، كيبقى ينزل ينزل حتى كيبقى ليه غير الزيت. عاد كنغلق هاد المفتاح هذا، وهنا كيمكن لي نعزل دو ليكيد نو ميسيبل، ها الماء تعزل ليه وحدو وها الزيت وحدها. Pour séparer deux courbes insolubles dans un liquide on laisse ces mélanges se reposer. كيبغي يعزلو واحد شي اجسام غير مذاب ما كتذوبلياش في الماء، كنخليوها الخليط في واحد الاستراحه، كنخلوه واحد المده حتى كيترسب لي السوليد لتحت وكيبقى ليا الليكيد الفوق. Pour séparer deux liquides non miscibles on utilise une ampoule à décompter. كنستعملو هاد الامبول ا ديكونتي، هاد الانبوب ديال التصفيق. هذه هي العمليه الاولى ديال لا ديكونطاسيون، التصفيق. نشوفو ثاني عمليه ديال لا فلتراسيون، هذه كنسموها بالعربيه الترشيح. هاد العمليه هذه كتكون اكثر دقه من العمليه الاخرى، لان العمليه الاخرى فديك فاش كنعزل السوليد مع ليكيد كيبقى ضروري كيبقاو لي بعض الشوائب مع ليكيد، بعض الاجزاء ديال هاك السوليد صغار كيبقاو لي مع ليكيد. ولكن هاد العمليه هذه كتكون اكثر دقه شويه، كيمكن لي نعزل بدقه. on verse le mélange décompté sur un papier filtré. اش كندير؟ كنشد الخليط اللي عندي، الخليط اللي عندي كاين فواحد الاناء، هو هذا. كنشد انا واحد الاناء اخر وكندير فيه بابي فيلتري، واحد الورق، ورق الترشيح، واحد الورق كيسمح بمرور غير السائل فيه بعض الثقوب صغيره جدا كتسمح بمرور غير السائل، هو ورق الترشيح هو هذا. كنحطو وكنشد داك السائل غير المتجانس اللي عندي كنصبو على ورق الترشيح. كما كتلاحظوا كينزل ليا السائل، وكما كتلاحظوا كيتوضعوا ليا كيترسب ليا هنايا هاك الشوائب، ها هما كيبقاو لي هادوك الشوائب هنايا. كما كتلاحظوا هاد الجسم الصلب كيتوضع لي هنايا، كما كتلاحظوا الماء كينزل لي هنايا. الماء اللي كنحصل عليه كنسميه فلترا. ولا filtration permet de retenir sur un filtre les constituants solides d'un mélange hétérogène et d'obtenir un mélange homogène le filtrage. قلنا بان هاد الفلتراسيون هي واحد كيكون عندي واحد الخليط غير متجانس، كندير ليه هاد العمليه ديال الفلتراسيون باستعمال بابي فلتر ورق الترشيح، وكنحصل على واحد الخليط متجانس فلترا. مثلا كيبقى لي هنا الليكيد كما كتلاحظوا الماء هنا هاد الليكيد هذا صافي، لو ديرو مقارنه مع هذا صافي. هذه ثاني عمليه. ندوزو دابا نشوفو سيباراسيون دي كونستيتو دان ميلونج هوموجين. حنا كان عندنا في الاول ميلونج هيتيروجين، دابا شفنا فيه ديكونطاسيون وفلتراسيون، دابا نشوفو ميلونج هوموجين. الا كان عندنا شي خليط متجانس شنو غنديرو ليه؟ غنشوفو كمثال الماء المالح، لو سالي. on place l'eau salée dans le ballon de ce dispositif et on chauffe. حنا غنشدو الماء المالح كمثال. شدينا الماء المالح عندنا فواحد الاناء هنا، عرضناه لدرجة الحرارة، هنا. الماء ولا اي ليكيد بصفة عامة ملي كيتعرض لدرجة الحرارة كيوقع ليه كيتبخر ليا، كيطلع ليه بخار. دابا هاد الماء هذا الماء المالح عرضناه لدرجة الحرارة كيطلع ليه بخار، كيدوز لي مع هاد الانبوب هذا. كما كتشوفوا هذا الانبوب هذا كيخرج هذا الانبوب هذا. حنا في هذا المكان هذا اش كنديرو؟ كندخلو الماء بارد من هنا وكيخرج لي من هنا كيولي شود ساخن. وهذا هنا كنديرو ريفريجيرون، كنبردو هنايا. هاك البخار هذاك ملي كيتعرض هنا لدرجة حرارة باردة، ملي كيكون درجة حرارة منخفضة اش كيوقع ليه؟ هذاك البخار كيتحول لي لقطرات ديال الماء. غادي نعاود عندنا الماء المالح كنعرضوه لدرجة حرارة كيتبخر ليا، كتخلي مع هاد الانبوب هذا. ملي كيخلي مع هاد الانبوب هذا كنعرضوه كيما كتشوفوا الانبوب هذا اللي فيه البخار راه معزول. الماء كيكون غير هنايا في الجنبات ديالو غير هنا باش كيبرد ليه الانبوب. ملي كيبرد ليه هاد الانبوب هذا اللي فيه البخار كيعطيني هاك البخار كيتحول ليه قطرات ديال الماء، وكينزل لي في هاك الاناء. مزيان. ملي كينزل لي انا في هاد الاناء هذا، هاك القطرات كينزل في الماء كيبقى غادي في العمليه حتى هاد الماء كامل كنحولو هنايا. واش كيبقى لي هنايا؟
كيبقى لي غير الملح. هنا كيتصب لي كيتصب لي الملح. اذا كما تلاحظوا كيمكن لي نعزل الماء عن الملح. الماء هنا والملح هنايا مزيان. حنا هنايا في هذا الانبوب هذا كنا عرضنا الملح لدرجة حرارة، عرضنا للحرارة. ملي كنعرضو للحرارة كيتبخر لي. هنا شنو وقع لينا؟ هنا وقع لنا عملية التبخر، فابوريزاسيون، تبخر. هنا وقع لنا التبخر. هاد البخار هذا دخل لي هنايا وتعرض لدرجة حرارة منخفضة وتحول لقطرات الماء. البخار تحول لقطرات ماء. إذا شنو وقع هنايا؟ وقع لا كوندونساسيون، تكاتف. هنا وقع لي التكاتف. وهاد البخار كيتحول لقطرات ماء وكنحصلو عليه هنا ديستيلا، دو ديستيلي. هاد الماء هادي كنحصلو عليه هنا كيتسمى الماء مقطر. الماء المقطر. وهاد العملية كامل كتسمى عملية تقطير. هاد العملية هادي كتسمى عملية تقطير باللغة العربية، عملية التقطير. وهادشي غنشوفو. La distillation, à تقطير, permet de séparer des constituants d'un mélange homogène par vaporisation pour liquéfaction de certains constituants. قال لك التقطير هو واحد العملية كيمكن لي نعزل بها سيباري المكونات ديال خليط متجانس عن طريق التبخر ومن بعد التكاتف ديال هاد المكونات هادي. Après la distillation, on obtient l'eau distillée. من بعد الديستيلاسيون كنحصلو على الماء المقطر أو ديستيلا. الماء المقطر. من بعد هاد العملية ديال الديستيلاسيون كنحصلو على الماء المقطر. لو ديستيلي سو كونستيتي كو دو لو. هاد الماء المقطر كيحتوي فقط على الماء، كما كتلاحظوا فقط على الماء. اون دي سيتان سيتين او بور. كنقولوا بانه ماء خالص، ماء خالص. لو بور يتان كور بور. الماء الخالص هو واحد الجسم خالص. هادشي اللي قلنا هنايا، قلنا بان هاد الماء هذا كامل كنحولو لهنايا باش كان يمكن لي نعزل الماء. وهاد الماء هذا كما شفنا في الشرح قال لك بانه ماء خالص. هاد الماء غير الماء وحده خالص، ما مع حتى شي مكون. دوك المكونات كيبقاو لي هنايا، المكونات كيبقاو لي هنايا. اذا لو ديستيلي اللي هو الماء الخالص كنحصلوا عليه. وهذه ديستيلاسيون، هذه التقطير. كما غندير واحد الاعاده بسرعه. شفنا في هذا سيباراسيون دي كونستيتون دان ميلونج، شفنا ديكونتاسيون اللي هو تصفيق، شفنا الفلتراسيون وشفنا الديستيلاسيون. ديكونتاسيون الفلتراسيون كيكونوا بالنسبة للميلونج هيتيروجين، والديستيلاسيون كتكون بالنسبة للميلونج هوموجين. إلى هنا نكون قد انهينا الشرح ديال هذا الفيديو هذا ديال الدرس سيباراسيون دي كونستيتيون دان ميلونج. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساو تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم وديروا لايك للفيديو، تابوناو في القناه دعما لنا باش نديروا بزاف ديال الدروس باذن الله. الله يوفق الجميع.